السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا من جديد في قناتي علم نبيلة. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الخلطة اللي كنشاركها معكم دائما ديال التوابل اللي كتليق لينا الكحة. تبارك الله عندها فعالية سريعة. غتشوفوا معايا ان شاء الله في الفيديو الطريقة باش غنوجدوها وكيفاش كنستخدموها باش دغيا كتحيد معنا الكحة في خلال يومين. نتمنى ان شاء الله تتبعوا معايا الفيديو حتى الاخير. ما تنساوش الدعم للقناه والاشتراك اللي كيشوف القناه لاول مره، واللايك باش يوصل ان شاء الله الفيديو لاكبر عدد ممكن من الناس. هنايا غادي نشارك معكم الخلطه اللي دائما كنشاركها معكم ديال التوابل اللي الصراحه كتهنيني بالنسبه للوليدات في الكحه. تقريبا كنتبعها واحد اسبوعين، تقريبا يومين قلت لكم اسبوعين. تقريبا كنتبعها يومين لولادي. الا كانوا هكا في الدار كندير كل ساعتين كنعطيهم معلقه صغيره من الخليط. بالنسبه للكحه كتكون خاويه دغيا كتعمر، وبالنسبه والكحه دغيا كتحيد، يعني الكحه تكون ديك الكحه الصعيبه وما كتبقاش تبارك الله دغيا في يومين كتحيد لينا الكحه. هنايا كيف ما شفتوا معايا خديت 2 معالق ديال الكركم الخرقوم العرق، 2 معالق كبار. خديت هنايا 2 معالق ديال الكمون. بالنسبه للبزار كيفعل لينا الامتصاص ديال التوابل، فكندير هكا غير واحد راس المعلقه ديال البزار. غادي ناخذ سكينجبير واحد المعلقه صغيره، هكا معلقه صغيره عامره ديال سكينجبير. وعندي القرنفل مطحون حتى هو غناخذ واحد المعلقه صغيره. بالنسبه للقرنفل ما كان الا درنا معلقه 2 معالق كنديروا معلقه ديال القرنفل، ها هويا ديال القرنفل المطحون. وفاش كندقوه ضروري كنخليوه هكا في بلاستيكه، وعاد كنحتفظوا به في قلب ديال القرعه ديال الزاج باش كيبقى هكايا محافظ على الفوائد ديالو. هنايا بالنسبه للنبك كنت درتو المره اللي فاتت، كانت واحد الموجه ديال البرد ثاني وكنت درتها حتى هي عطاتها واحد المذاق زوين وفيه فوائد اللي هي مهمه. هذا النبك انا خديته طحنته بالعظم ديالو، عنده فوائد اللي هي كثيره، قلبوا عليها راه مهم بزاف، كنعرفوه المعده الناس اللي كيبغيو هكا ياخذوه. بالنسبه كنت شفت عند الدكتور فايد مؤخرا قال لك سبحان الله العظيم اي خلايا خبيثه كتبغي تكون لينا في الجسم ديالنا كيمنعها من التكون. هنايا خديت واحد المعلقه كبيره، نقدروا نديروا حتى المعلقه ونص ماشي مشكل. غناخذ واحد المعلقه صغيره ديال القرفه. عندي هنايا 2 فصوص ديال الثومه كبارين هادو شويه، غادي نحكهم حتى هما في الحكاكه. خديت هنايا معلقه صغيره عامره ديال العسل. بالنسبه للعسل اختياري، بعض المرات ما كنديروش، المهم هو هاد التوابل. كنضيف بعض المرات الحب رشاد حتى هو غنسالي دابا عندي ما منقيش، غنقي واحد المعلقه كبيره وغادي نضيفها حتى هي هنايا. وغنضيف غنخلطو بزيت الزيتون، كنبدا هكا كنصب في الزيت وكنخلط القوام ديالو كيجي هكا فحال شكل املو، كنخليو ديك التقوليه ديالته فحال شكل املو. غنبقى هكا دابا نضيف الزيت بشويه بشويه حتى كتخلط ليا هاد التوابل. وهاد الوصفه هذه راه مجربه وفعاله بصراحه، هذه وليت كنديرها هاد السنتين هذه ولات نافعاني مع الكحه دغيا كتحيد، يعني عندها واحد اليومين كاع 3 ايام. انا بالنسبه ليا يومين بالطريقه اللي قلت لكم تقريبا كل ساعتين كنعطيو الوليدات هكا معلقه صغيره، لا للصغيورين ولا الكبار. كنديرو هكايا معلقه صغيره في كل ساعتين. الكحه دغيا كتعمر وكتحيد، يعني كتكون ديك الكحه اللي بعض المرات الدراري كيبداو هكا يكحبوا حتى تقول الله يسر غادي يردوا ولا كتبغي كتجيفك هذيك الكحه كتكون مجهده. صافي هنايا كنخلط، هنا بقات ثقيله شويه الخلطه، غادي نضيف عاوتاني الزيت
مع التخلاط. صافي، وكنخليها هكا غير كترتاح واحد شويه، كطلق لينا ديك الثومه المفعول ديالها مع التوابل. صافي، وكنبداو هكا نستعملوها، وكنقدروا نستعملوها في البلاصه يعني بلا ما نتسناو عليها. كتكون تبارك الله نافعه وفيها كل شيء. بعض المرات كنضيف القزبر يابس حتى هويا، كنضيف واحد المعلقه كبيره حتى هويا مزيان. دابا غنقي غير شويه حبرشاد وغادي نضيفو. كنقدروا الا بغينا شويه الزعتر كنحكوه غير بين ايدينا وكنديروه حتى هو نزيدوه هنايا. بالنسبه للثومه ما كتبانش نهائيا، يعني اللي ما كيبغيوش ليهم وليداتهم الثومه، هاد الطريقه هذه راه ما كتبانش فيها الثومه نهائيا. بالنسبه لهاد الخليط هذا كاين اللي غادي يقول لا التوابل كثيره. بالنسبه لهاد التوابل هذه راه تبارك الله كان يومين ولا 3 ايام كدير لينا هاد القياس هذا. وبالنسبه لاربعه اشخاص راه تبارك الله يومين ولا 3 ايام، يعني كل مره كناخذوا معلقه صغيره. ما كاينه حتى شي حاجه هنايا اللي غادي تضرنا اولا مجهده. القياسات كيف ما شفتوا معايا راه قلالين، يعني غير في الطياب باش كنبغيو نطيبو كنديرو هاد القياسات هادي. نقدروا نديروها بعض المرات غير في نصبه وحده الا كنا هكا دايرين شي حاجه كثيره. يعني ما كاينش واحد الكميه اللي هي كثيره ديال التوابل. بالنسبه للقرنفل كاين اللي غايقول مجهد، معلقه صغيره راه تبارك الله غادي ناخذوا فيها شحال من مره، وغادي نستعملوها لمده تقريبا يومين ولا 3 ايام. هاد الخلطه هذه كدير لينا بالنسبه لنا حنا 4 في الدار، هذه غدير لينا واحد 3 ايام تقريبا. باش كنبغي نحتفظ بها هذه، باش كنحتفظوا بها غنديرها يا اما في علبه اللي غادي نسدها، اولا قريعه بحال هكا ديال الزاج غنسدوها، اولا هذه كنغطيها بواحد الغطا ديالها. المهم غتبقى مغطيه ما تبقاش عريانه. نحافظوا عليها باش كتبقى هكايا مزيانه، ما غادي توصلها حتى شي حاجه وكتدوم معنا. يعني هاد الخلطه هذه راه حتى لا برينا ومبقيناش غناخدوها كتدوم معنا واحد المده طويله، لانه غير توابل والزيت والثومه والعسل حتى شي حاجه فيها ما غادي تخسر. نتمنى ان شاء الله تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا. الى فيديو مقبل، بالصحه والسلامه.